لو الحكايه فيها ان فيتو مين بقى انت بتتفرج على كوره ولا لا؟ مين احسن مين احسن لعيب كوره بتحبه؟ كريستيانو. كريستيانو متاكد؟ طب كريستيانو بيلعب فين؟ طيب منتخب مين يعني؟ لا غلط. طيب بتحب ابو تريكه اكتر ولا محمد صلاح؟ محمد صلاح. بتحب محمد صلاح اكتر من ابو تريكه؟ محمد صلاح بيلعب فين بقى؟ في منتخب مصر. اوه صح كده. طيب انت اكتر اكله بتحب ماما تعملها ايه هي؟ اكتر اكله بتحب تاكلها ايه هي؟ الجمبري. اوه لا قصدي الكابوريا. اي حاجه فيها سمك صح؟ فيكو.